السلام عليكم البنات، كي درتو؟ كي بقيتو شويه؟ كي درتو مع الصحيحه؟ كي بقيتو مزيان؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نشارك معكم بريوات ديال اللوز، كيجيو زوينين ومذاق رائع ومعلكين. بسم الله على بركة الله. كناخذ الطنجره اللي غادي نسلق فيها اللوز، كنغسل اللوز بعدا هو الاول باش كتحيد منه ديك الحموره ديالو، باش ملي كنبغي نفركو ما كيوليليش بداك التراب ديالو، كيولي اللوز احمر. هانتوما البنات غنغسلو وغنصفيه وعاد نردو الماء يغلي باش عاد نلوح فيه اللوز ديالو. ضروري لهاد المرحلة باش كتحيدنا ديك الحموره داك التراب ديالو اللي كيكون فيه. هانتوما البنات شفتوا داك الماء موسخ، ضروري خصو يتحيد باش ملي كنفركو اللوز ديالنا ما تيبقاش فيه هاد الماء موسخ هذا. صافي دابا غادي نصفيه. هانتوما البنات كي كتشوفوا معايا هو اللوز درتو في شبيكه كيستقطر ورديت الماء باش يطيب حتى يطيب. ديك الساعة غادي نلوح فيه اللوز، نخليه شوية وغادي ندوز نفركو معاكم. البنات كي كتشوفوا معايا دابا ملي بدا الماء كيغلي غادي نلوح اللوز وغادي نخليه واحد شوية، وديك الساعة ندوز نفركو. هانتوما البنات انا ريحتو غنخليه غير واحد شوية، واحد 3 دقائق حتى 5 دقائق، غير تشوفوا غادي تطلع فيه الغليه صافي كطفيو عليه. هانتوما البنات كي كتشوفوا معايا ملي بدات تطلع فيه الغليه صافي غادي نطفي عليه، نخليه شي شوية يبرد وغادي ندوز نبدا نفركو معكم. هانتوما البنات معايا ملي بعد ما كيبرد كنبدا كنفركو، انا كنديرو هكايا كنبدا كنفركو وكنديرو هنا كي كتشوفوا معايا في الشبيكه، باش من بعد غادي نشللو نديرو شي زويف ديال القطن يستقطر مزيان باش عاد نديه نطحنو. البنات كي كتشوفوا معايا من بعد ما كملت الكمية اللي عندي كاملة عاود وليت نغسلها بالماء باش كيتحيد من هذاك الوسخ، ولا بقاو شي فراتس ديال القشور ديال اللوز ولا شي حاجة كيتحيدو. غنغسلو شي مرة ولا جوج حتى تيصفى داك الماء ديالو ما تيبقاش موسخ. غندوز نديرو شي زويف ديال القطن باش نخليه يستقطر مزيان، حيت ما يمكنليش نطحنو هو هكايا فازك. هانتوما البنات كي كتشوفوا معايا غادي نخليه دابا هنايا في الشبيكه يستقطر شوية، وديك الساعة ندوز نديرو شي زويف القطن. البنات كي كتشوفوا معايا هو درت له السنيده ديالو، دابا غادي نديه نطحنو. نتوما البنات كتشوفوا معايا طلقتو في زويف ديال حياتي حتى شرب الماء ولا القطن تنشف من داك الماء. دابا غادي ندوز، انا عندي هنا كيلو ديال اللوز ندير معاه نص كيلو ديال سنيده ونديه نطحنو في الماكينة ديال مول الكفتة، وديك الساعة ان شاء الله نخدمها. نتوما البنات كي كتشوفوا معايا من بعد ما ديت اللوز طحنتو في الماكينة، دابا غادي ندوز ندير له القوام ديالو. انا عندي كيلو ديال اللوز هنايا. هانتوما كناخذ الزبدة ديال سانطرا، déjà انا ذوبتها. كناخذ نص كاس ديال الزبدة، غادي ندير نص معلقه ديال القرفه، كندير كيس ديال ال vanille، كندير معلقه صغيرة ديال المسكه الحرة، كندير نص كاس نيت ديال مازهر. صافي دابا غادي نعجن المكونات كاملة مع بعضياتها حتى تتجمع ليا داك اللوز ديالي، تيدخل فيه المكونات كاملة وتيشرب داك القوام اللي درت له. صافي وغادي ندوز نخدم به، يعني ضروري خصنا نخدموه مزيان باش كيدخل دوك المكونات كاملين اللي يدخلوا مع بعضياتهم. هانتوما كي كتشوفوا البنات، ضروري خصكم تعجنوه مزيان باش كيشرب داك الزهر وديك الزبده، يعني كله كيتجمع. ضروري خصو يتعجن مزيان باش المكونات كاملة كتدخل مع بعضياتها وتتندمج. هانتوما البنات كي كتشوفوا معايا، من بعد ما انتهيت دابا غادي ندوز نبدا نشكل البريوات ديالي. هاد العقدة هي اللي كنخدموا بها النيت نفسها، كنخدموا بها الكعبة، كنخدموا بها المحنشات. هذه هي العقدة د اللوز. هانتوما البنات انا خديت الورقة ديالي طويتها على جوج، وغادي نقطعها على القياس اللي بغيت، يا كبارين يا صغارين، نتوما على حساب القياس اللي بغيتو. صافي غنقطع الورقة ديالي، ديك الساعة غادي ندوز نبدا نطوي البريوات ديالي. من الاحسن الا كانوا هاد الجناب يابسين حيدوهم باش ما كيعذبوناش في الطوي. صافي هانتوما البنات انا شكلت القياس اللي بغيت وكورت الكويرات د اللوز. دابا غادي ندوز ندهن شوية د الورقة من الوسط، نعاود ندهنها لا تكون ناشفة، كتخلي هاد الزيت اللي كنديرو من الداخل كتخلي البريوات ما كيجيوناش ناشفين وكيجيو مقرمشين من الداخل. غير هكا شوية بالشيته. صافي كنعاودو ندوزو عليهم هكا بالشيته، حيت شي مرات تتكون الورقة ما مدهوناش مزيان من الداخل. انا déjà درت الطحين والماء هكا باش غادي نسودي الورقات ديالي. انا كندير هاد الطريقة كتجيني سهلة، ما كتقبليش الوقت بزاف. بسم الله على بركة الله. هانتوما كي كتشوفوا صافي كنستمر هكا على هاد الشكل. صافي دابا غادي نستفهم في شي بلاطو ولا شي لاطا باش نخليهم شوية تيشربوا لنا على خاطرهم. ديك الساعة غادي ندوز نقليهم. هانتوما كي كتشوفوا البنات، شفتوا معايا كي كنستمر على هاد الطريقة، يعني كتسربيني ما كنبقاش فيهم بزاف. راه تبارك الله كي قلت لكم كيلو د اللوز كيحط كمية هائلة. انا غادي نقول لكم شحال بالحبه وشحال بالميزان، يعني تبارك الله راه كيلو تيحط خير الله، كيحط مزيان. تنتمنى منكم تجربوهم في داركم بعدا وتتعرفوا حتى شنو تتاكلوا. اللوز خالص ديال الزنقة ما كنعرفوش، الله يسمح لنا واش اللوز واش مخلط ولا شنو. بعدا كديروهم وكتعرفوا راسكم حتى شنو تتاكلوا، كتاكلوا حاجة نقية دياريه مزيانه. نتوما البنات هاد الكيلو ديال اللوز حط لي هاد الكمية كاملة واحد شوية في بلاطو الاخر. انا كنديرهم كنستفهم هكا، كنخليهم يشربوا شوية، ديك الساعة كندوز نقليهم. السلام عليكم البنات، هانتوما كي كتشوفوا، هانتوما انا درت الزيت ديالي كتسخن باش غادي نقلي معكم البريوات. خصها حتى تكون سخونة مزيان باش كنقليو ديك الساعة البريوات ديالنا. بسم الله اللهم يسر، غير بشوية باش ما يطرطقولكمش وما تعمروهاش مزيان، ما تكسوهاش مزيان. صافي. دابا منين غادي يتقلاو لي غادي نطفيهم في العسله ونخليهم يستقطروا. انا غندير معكم المراحل كامل. الناس هكا كنديرهم في العسل وكنبرك عليهم شي شوية غير بشوية باش كيشربوا ديك العسل ديالهم. من بعد كنديرهم في الكسكاس كيتصفاو. ها نتوما البنات كي كتشوفوا كنديرهم هكا في شي كسكاس، كنخليهم يستقطروا شوية، وديك الساعة كندوز نديرهم في شي porte-manger ولا في شي حاجة. هما البنات شوفوا كي كيجيو زوينين والمذاق رائع. كنتمنى من الله الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساونيش من les j'aime و les likes. شكرا لكم بزاف بزاف بزاف.